الخميس، القرية الشامخة، شموخ هذه الجبال الراسيات الممتدة عبر التاريخ، امتداد هذا الوادي، وادي بني سنوس، وادي بني سنوس الطويل الذي كان ولا يزال، كان مصدر ومنبع المياه الصالحة للشرب. الطويل الذي كان ولا يزال، كان مصدر ومنبع المياه الصالحة للشرب، الرقراقة، شلالات، أصوات هدير المياه، كما استعمل للسكن، واستعمل كذلك في تطوير الطواحين التي لم يبق منها الآن سوى الأطلال والآثار. وأترككم ومع ما التقطه مصورنا من جمال ومتعة رفقة هذه النغمات الموسيقية
لنكتشف سويا أسرار وجمال هذا الوادي من هنا إلى حيث سد بني بحلل.